اولا كل سنه وانتم طيبين، وكل سنه واذاعه الشعب طيبه وعقبال 1000 سنه. النهارده هنسمع مجموعه من الفنانين والفنانات، المطربين والمطربات والممثلين والممثلات. هنتفرج عليهم. لو زرنا حاجه اسمها مدرسه الفنانين، اللي بيحصل في مدرسه الفنانين. مدرسه الفنانين مدرسه اتبنت مخصوص عشان فنانين وفنانات. كل الطلبه والطالبات اللي فيها هم مطربين ومطربات مصر كلهم. بيزيد عليهم الفنانه سهير زكي طالبه مع الطلبه والطالبات، احمد الحداد طالب معاهم. هيئه التدريس ناظر المدرسه الاستاذ يوسف وهبي، مدرس الالعاب اميل هنيدي، الاستاذ حسن البارودي مدرس تاريخ، توفيق الدقن مدرس الحساب، حسن فايق المفتش اللي جاي فتش على المدرسه، فراش المدرسه فاز بيها بالتزكيه محمد طه. تبتدي المدرسه بطابور الصباح. طابور الصباح واقف فيه كل الطلبه والطالبات اللي هم المطربين والمطربات، واقف عليهم الاستاذ اميل هنيدي مدرس الالعاب بينظم الطوابير. حد يا بيه، انت يا بنت انت شاديه صباح، استفحى الصبح صباح، بلاش مات غلبانه صباح في الطبيره صباح. ما هي صبري لقد نفذ الصبر، نجاتي صغيره نجاتي صغيره، بلاش عرس بزميلتك شاديه. سوا حبيبتي دويه شفيق شفيق جلال شاف حديه شاف. ودي احمد يا حداد، بلاش شغل هناك يا احمد. محمد رشدي اعف الف عليهم. يلا حبيبي قام سوا. فهد يا بلان، انت هادي يا فهد يا بلان، انت اقف في جبل يا ابني. سوا حاد يا نداشة. يا خبر، دي مين دي اللي جايه متأخرة؟ عفاف لاضي. تعالي يا عفاف، تعالي بوبس، تعالي روح ما تخافيش. ده من ده الموتوسيكل باب المدرسة بليغ حمدي. الله يا عفاف، تعالي يا عفاف. انت في سنة كام السنة دي يا عفاف؟ طلعت تاني يابا، طلعت تاني الله يا ست عفاف. طلع تاني وجايه متأخرة. مفيش حد يا عفاف راضي بهذا الوضع. ثانيا الحاجات دي عقابها بليغ. ثالثا الساعة بقت 10. يا خبر ابيض، ولسه ما طلعتوش الفصول. علمين حازة واعتدال هارش بلبوم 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 الحلبات تويه. يلا كل على الفاس بوم بلبوم كل على الفاس. استاذ حسن يا بارودي، يلا استاذ حسن يا بارودي، عندك حصة تاريخ هنا يا بارودي. يا صباح الخير يا عزيزي حنيدي، يا صباح الخير يا أولاد، وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة في درس التاريخ هشرح لكم تاريخ من زمان يا أولاد. هشرح لكم ازاي بنينا الهرم الأكبر. طبعا كلنا عارفين ان اللي بنى الهرم الأكبر نابليون، ونابليون زمان كان عازف جيتار في فرقة محمد طه، ولما ربنا فتح عليه وجه مصر هنا بنى الهرم الأكبر، وكان بيأجره مدافن مفروشة. تاريخ من زمان يا ولاد. سين سؤال يا ولادي، مين اللي بنى هرم سقارة وازاي بنوا الهرم؟ جاوبي يا ليلى يا نظمي، رفع اصبعك هتدخليه في عيني. اللي بنى هرم سقارة ابو لا سلايلو، رص حجارة على حجارة، هاي برمل معجون بنصارة، بدت وسبحة سقارة ابو لا سلايلو، اتدلع يا تاريخ يا ابو لا سلايلو، اتدلع يا تاريخ وعروستك ليلو. والله التاريخ هيدلع على حسك يا ليلى. انت يا ابني طول ما انا عمال بشرح عمال ترغي يا احمد يا حداد، انت وزميلك محمد رشدي. في ايه يا احمد يا حداد؟ خد مني الاستيك. ليش مسحنا البعض؟ خد مني الاستيكه. ياخد مني الاستيكه ليه؟ دي الاستيكه بتعريف. كل شيء ياخد مني الاستيكه وبدو له استيك، ياخد مني الاستيكه وبدو له استيك. قول عليه رغايه، بتحدد كتير، بتكلم كتير، اذا بتحب توقف كنت كلامك تكمل المعرف. ياخد مني الاستيكه ليه يا محمد تاخد الاستيكه؟ بيقول له شاهد يا استاذ. بيقول له شاهد يا استاذ. غلباوي
صبحت منه مكسورة، ولا بلي نفوخي ولا شايف حتى صبورة. انتم ضيعتوا من حصة وانطة. اتفضلوا عندكم فسحة دلوقتي. فريد يا طرش، ما نزلتش معهم من الفسحة ليه يا فريد؟ بتدور على ايه يا فريد يا طرش يا ابني؟ السندوتش بتاعي اتسرق. بتقول ايه يا فريد؟ السندوتش اتسرق. الطلبة والطالبات سرقوا السندوتش بتاعي، وانا كنت جاي الصبح مش فطران، اعمل ايه؟ طيب نروح اشتكي ليوسف بيه وهدي ناظم المدرسة، يمكن يلاقي لك حل في الموضوع ده. متشكر قوي. صباح الخير يا يوسف بيه. صباح النور يا ابني. أنا أرى ملامح وجهك يعلوها انتفاضة غريبة. في حاجة يا فريد؟ السندوتش اتسرق وما معيش نص فرنك أفطر، أعمل إيه؟ يا للهول، يا للمهزلة المدرسية. الطلبة والطالبات ينقضون على السندوتشات ويأكلونها كالغربان الضال. السندوتش بتاعك يا فريد كان شكله ايه؟ كان محشي طعمية سخنة، كان وحيد من نوعه، وحيد حتى في سندوتش الطعمية. إلى الجحيم، إلى الجحيم يا سارقي أقراص الطعمية اللذيذة. ولكني واثق يا فريد أنك إذا بحثت عنه ستجده حتما. اذهب وابحث عنه مرة أخرى. الحق يا فريد السندوتش بتاعك يا فريد. صباح، لقيت السندوتش يا صباح؟ افتح السندوتش يا صباح. فين الطعمية السخنة اللي كانت في السندوتش يا صباح؟ طعميتك سكر دريس سمسمة محمد لذيذة وبتنتج الحاجة منها كتر يا حبيبي كتر. طيب مادام السندوتش راح، تعالي دلوقتي نتفرج على اختنا سهير زكي. كانت معدنة هترقص لنا شوية على انغام الموسيقى. انا وضعت لها قطع موسيقية مخصوص علشانها، بس العود بتاعي نسيته في البيت. هضرب لها مزيكا ببقي وهي ترقص. يلا يا سوسو. الله، ما بتسقفوش ليه؟ عشان ما فيش لحم ولا ايه؟ يلا كل على الفاس. انت قلبينها دنس ولا ايه؟ استاذ توفيق يا دين. يلا استاذ تيفا عندك درس حساب هنا. توفيق يا دين. الو يا هنيدي يا اخويا، على ودنه يا هنيدي، نديهم حساب على ودنه يا اخويا. استر يا اللي بتستر، نديهم حساب. قوم يا شادية. 5 في 6 بكام يا شادية؟ 5 في 6 بكام يا شادية؟ 5 في 6
80 يوم غايب عني وغاب النوم، اما تجيني البيت تلاقيني قاعدة بفصص لوبيا وتوم، قاعدة بفصص لوبيا وتوم. وماله يا شادية؟ فصصي براحتك يا اختي، ها؟ لما راضيين ب80 هنرضى ب30 يا شادية. شفيق يا جلال، شاف ايه الهليلة اللي انت عاملها لي في الفصل دي يا شفشف؟ ها مالك لامم العيال حواليك ليه يا شفيق في الفصل؟ ها في ايه يا شفشف؟ شوف بقى، لا في تعليم ولا في تدريس الا لما القلم البلقم بتاعي يظهر. حكم انا بفضل الله علي كنت مع زملاتي الطلبه والطالبات بنلعب استغمايه، ولما رجعت مش لاقي القلم البلقم بتاعي، وانا بقى مش كروديا يا خسار. يا خسارة الطلبة لما يسرقوا الأقلام، تطول ايديهم لا يراعوا حلال وحرام. خسيس قال يا شفشق جبت القلم ده بكم؟ ده سنه هايل وبيجري على الورق يا سلام. امنت له وقلت له انا جايبه من لبنان، قلم هديه وبيكتب 7 ألوان، قلم هديه وبيكتب 7 ألوان. انا اطلع فوق سطوح عالي واقول انا غلبان، من شاف حرامي القلم حدبه 10 أقلام.